اتبرع عشان نقدر نداوي قلوب أكتر. مركز أسوان للقلب الجديد، مفتاح قلوب أكتر بين إيديك. مؤسسة مجدي يعقوب للقلب، من القلب للقلب. النعمة تقول لك أنا عنوان، أنا عنوان. النعمة تقول لك أنا مشير، مشير يدلك على المقصود، بمعنى أن تكون النعمة معراجا لك إلى المنعم، فترتقي من حالة شهود النعمة إلى الغياب عن النعمة بشهود المنعم جل جلاله، فلا يبقى في مشهودك سواه. وإذا لم يبقى في مشهودك سواه فقد نزلت في ساحة حقيقة الشكر، نزلت في ساحة حقيقة الشكر. هنا تبدأ الكلام عن حقيقة مقام الشكر. كنا أول نسلك نحو الشكر، الآن خلاص الحديث عن حقيقة الشكر. انتقلت من النعمة إلى المنعم، عبرت حجاب النعمة إلى المنعم. الحجاب في فقهنا شيء سلبي، أليس كذلك؟ شيء كريه، الله يرفع عنا الحجاب، نقول آمين. لكن لا، هو الحجب نوعان، حجاب كثيف وحجاب لطيف. الحجاب الكثيف يحتاج تمزيق، يحتاج إزالة، تحيد عنه، تبتعد منه. لكن الحجاب اللطيف أي الحجاب النوراني تقطعه بالسير فيه لا عنه، غير مغترري كما يقول الإمام الحداد رحمه الله: وعبر الحجب اللطيفة بالسير فيها غير مغترري، أي تلجها لتنتقل بها إلى ما وراءها، تدلك على الذي وراءها، تدلك على من وراءها، فتستشعر ألا منعم سواه، وتغيب عن النعمة بالمنعم. في هذا المعنى يقول أحدهم: واسكر، واسكر بساق الراح، الراح الخمر، واسكر بساق الراح لا بشرابه. قال في ناس تسكر بالشراب نفسه، وبعضهم يسكر من ريحة الشراب، وبعضهم يسكر من قليل من الشراب، لكن أنت اسكر بالساقي الذي سقاك الشراب لا بالشراب. فهمتم الإشارة طبعا هنا المقصودة. فتنقلك النعمة إلى المنعم، تدخل حضرة شهود المنعم، تأخذك أحوال عجيبة فيها. فتارة ينازلك حال الطرب، تكاد تقوم ترقص طربا، تارة ينازلك ويغلب عليك حال الحياء: يا أنا بذنوبي كلها هذا وهو يعطيني كذا؟ يا أخي مش وقت ذنوبك، أنت في حضرته، تبت ورجعت إلى الله والعد. يغلب عليه حال الخوف من السلب بعد العطاء، أحياناً يغلب عليه حال الشوق إلى المنعم: لا خلاص، حتى النعمة أنا ما عاد أريدها، أريدك أنت، أنت نعمتي يا منعماً علي. وللحديث بقية، نسأل الله عز وجل أن يكرمنا وإياكم بحقائق الشكر، وأن يجعلنا ممن ارتضاهم لهذه الحقائق، ويرقينا في مراقيها مع خواص أهليها، يدير علينا سواقيها، كرمنا بكرامة ظاهرة وباطنة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك لشر ما عندنا، اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا. أكرمنا بحقيقة الشكر، وانقلنا من شهود النعمة. قلبي ومفتاحه دول ملك إيديك، ومساء وصباحه بيسألني عليك.